مبدئيا كده يا شباب، قبل ما ابدا الشرح في الفيديو، طبعا ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان توصلك فيديوهاتنا الجديده. وطبعا السيت هسيبهولك مباشر في صندوق الوصف. وطبعا دلوقتي نحن هنشرح الاصوات مع بعضينا، وهوريكم الاصوات تجريبيه، يعني عزف تجريبي كده. تمام. وبعد كده يا شباب الايقاعات في اخر الفيديو ان شاء الله، في 4 ايقاعات اجمال جدا هيعجبوكم. وطبعا معانا قناه تانية برضه هسيب لكم رابطها في صندوق الوصف، ما تنساش تشترك فيها وتفعل زر الجرس برضه عشان هننزل هنا وهناك. وبرضه يا شباب طبعا يعني من اكثركم عارفني ان انا كنت عايز اغير المحتوى بتاع القناه، ولكن انا مش راضي اغيره عشان خاطركم انتم. طبعا انا يعني من فتره ان انا كتبت بوست كده على القناه ان انا عايز اغير المحتوى بتاعها، فطبعا ناس كتيره جدا منكم قالوا لي ما تغيروش، وخليكي معانا في الشرح بتاع الاورج. طبعا عايزكم تقدروا تعبي في السيت دي، انا منظمه لكم ومظبطه لكم، وتدعموني بلايك في الفيديو دي، ونخش على طول في الشرح.